شركيات الشيعة. شركيات الشيعة. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون، يقول سيد الشهداء عليه السلام: إلا ليعرفون. فإذا عرفوا عبدوا، وإذا عبدوا استغنوا بعبادته عمن سواه. فقيل له صلوات الله وسلامه عليه: وما معنى العبودية؟ قال: معرفة كل أهل زمان إمامهم، وبذلك تتم العبودية، وبذلك تتم العبودية، لأن أهل كل زمان معرفتهم بالإمام هي معرفة الله سبحانه وتعالى. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.